الجميع يعود إلى مسرح الجريمة. هل إيشان ماتت فعلاً؟ هل سونا هتفضل في السجن؟ مين اللي هيكشف السر بين فريد وسونا؟ هل ممكن سيران تكون مكان سونا في السجن؟ إزاي ممكن سر واحد يهد حياة فريد وسيران؟ هل الحب لوحده يكفي قدام المستحيل؟ إيه القرار اللي هيغير كل حاجة للأبد؟ فريد في صدمة عمره، وسيران قدام أصعب اختيار في حياتها. يا ترى هتكمل معاه ولا هتقرر تسيبه؟ كل الأسرار هتتكشف، والمواجهة اللي محدش كان متوقعها هتحصل دلوقتي. الأحداث بدأت تكشف الأسرار، وكل حاجة بقت واضحة. بس قبل ما نبدأ، عاوزين نوصل الفيديو ل1000 لايك، ومتنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس علشان يوصلكم كل جديد، وشاركوني آرائكم وتوقعاتكم في الكومنتات. ويلا نبدأ. الإعلان بيبدأ وبنكتشف مفاجآت صدمة. بنشوف إن محدش حصله حاجة في الحادث، وهاليس كورهان سافر بسلامة لاستكمال علاجه في الخارج. ووقت رجوع فريد وسيران بيعرفوا إن سونا تم القبض عليها. الكل بيتفاجئ وبيذهبوا للشرطة. الكل بيجري عليها، وهناك بيكشف عابدين الحقيقة. إيشان ماتت، لكن السؤال الصادم، ماتت إزاي؟ آخر حد كان معاها هي شيشيك. سيران بتهدد فريد وبتقول له لو ذهبت ورا كرام سأتركك وأذهب أنا وعائلتي، بمعنى إنها قررت تمشي لو فريد أصر على الانتقام من كرام لأنه السبب في الحادث. سر شيشيك. المفاجأة إن شيشيك كانت السبب في موت إيشان، لأنها اكتشفت السر بين فريد وسونا. ولما عرفت حقيقة السر، شيشيك تضعها أمام اختيارين: واحد، يا تعيش في السجن طول عمرها، ثانياً يا تعيش تحت رحمتها وتبقي بجانبها لتربية حفيدها. لكن الصدمة أقوى. فريد بيروح يطمن سونا لأنه حاسس إنه السبب في وجودها في السجن، وبيقول لها هعمل كل اللي أقدر عليه علشان أنقذك. لكن رد سونا كان ضربة قاضية ليه. زي كل النساء اللي وثقوا فيك وإدتهم وعود وتركتهم. الكلام كان طعنة قوية لفريد. بيرجع تاني للبار، بيشرب لحد ما بيبدأ ينهار. لكن عابدين بيلحقوا، وبيحصل بينهم خناقة كبيرة لأنه بيحاول يعرف السر اللي بين فريد وسونا. الأب اللي هيفعل أي شيء علشان بنته. كاظم منهار على بنته، لكنه مش هيقف يتفرج. لما فشل في إخراجها من السجن، قرر يلعبها بطريقته وافتعل شجار علشان يدخل السجن معاها. كل اللي عايزه يكون جنبها، يحميها ويطمنها بأي طريقة. الاعتراف اللي قلب الموازين. سونا فجأة تفجر مفاجأة مرعبة لفريد. سيران ضحت بحياتها. فريد بيسأل سيران بتعترف إنها قررت تضحي بنفسها علشان تنجب طفل لفريد وممكن تخسر حياتها. فريد بيتصدم وبيقول لها لو أنتي مش موجودة أنا مش موجود، وبيرفض إنها تسيب نفسها تموت علشان طفل وهي مريضة. التوقعات اللي جاية بعد الحلقة اللي فاتت واضح إن ده كان هدوء ما قبل العاصفة. سونا مش بس سجينة السجن، لكنها سجينة سر أكبر منها. مش قادرة تقول الحقيقة ومش قادرة تنقذ نفسها. دلوقتي هي في قبضة شيشيك، ولازم تنفذ اللي هتطلبه منها ولا حياتها هتتدمر أكتر. الخلاصة، سونا مش ضحية، لكنها في أخطر موقف في حياتها. بعد ما دخلت السجن، شيشيك ما سابتش سونا لحالها. بالعكس، راحت لها بعرض غريب جداً: في السجن للأبد، أو توافق تبقى تحت سيطرتها وتعيش معاها ومع عابدين لتربية حفيدها. القاتل بيرجع دايماً لمسرح الجريمة. دي كانت رسالة سونا لشيشيك، لأنها عارفة إنها هي اللي قتلت إيشان. أقوى جملة في الإعلان، واللي قلبت كل الموازين. سونا، اتأكدت إن فريد مش هيقدر ينقذها. هي شايفة إنه مش نافع لحد، حتى لنفسه. سونا الوحيدة اللي شكت في الموضوع وواجهت شيشيك إنها تخلصت من إيشان. لكن كانت المفاجأة إن شيشيك ردت عليها بكل برود وقالت لها الإنسان بيعمل أي حاجة علشان أولاده. وده معناه إن شيشيك شايفة إنها كانت بتحمي ابنها بأي طريقة. خطتها للسيطرة على سونا. سونا مضطرة توافق علشان تنجو، لكنها هتكون سجينة عند شيشيك، مش في السجن لكن في القصر. كرم مش هيهدى غير لما ينتقم. هيفشل الحادث، لكنه هيلعب لعبته على فريد. تحريض كرام ضد فريد وسيران. كرام لسه ما انتقمش، لكنه دلوقتي بقى عنده فرصة ذهبية. شيشيك هتستغل غضبه وهتحرضه ضد فريد وسيران، خصوصاً بعد اللي قالته سيران لكرام إنه غير قادر على الإنجاب. كرام هيبدأ لعبة قذرة ضد فريد بمساعدة شيشيك علشان يدمره تماماً. شيشيك هتتهم سيران كانت السبب في موت إيشان لأنها كانت متواجدة وقت الحادث في القصر. سونا مش هتقدر تدافع عن أختها،
لأنها مرعوبة من اللي ممكن تعمله شيشيك. بعد كل الأحداث اللي حصلت، سونا قالت له إن سيران ضحت بحياتها، لكن للأسف مش هتقدر تحقق حلمها أبداً. الكلام وقع عليه زي الصاعقة، عيونه اتسعت، قلبه توقف للحظة، ومخه مش قادر يستوعب. فريد، الانهيار الحقيقي. لما واجه سيران بالحقيقة، حس إنه بيتحطم من جوه. إزاي كانت مستعدة تموت علشان طفل وهو حتى ميعرفش وكان سبب في خيانتها؟ كانت صدمة عمره، مش بس لأنه حاسس بالوجع معاها، لكن لأنه حس بالعجز لأول مرة. سيران رغم مرضها كانت لسه مصممة تحقق حلمها، حتى لو كان ده على حساب حياتها. وفريد مش قادر يتخيل حياته بدونها، مش عايز يخسرها بسبب حاجة مش في إيده، لكنه كمان مش عارف يتعامل مع فكرة إنه عمره ما هيكون عنده طفل منها. القرار الأصعب، هل سيران هتسيب فريد؟ بعد الصدمة دي، سيران بدأت تفكر بجدية. هل فريد هيقدر يكمل معاها كده ولا ممكن تترك فريد؟ لمحت إنها ممكن تغادر وتسيب كل حاجة وراها، لكن هل فعلاً هتقدر تبعد عن فريد حتى بعد ما عرفت إنه مستعد يضحي بأي حاجة علشانها؟ فريد في أسوأ حالاته، بين حب حياته وحلمه اللي ضاع القادم، هيكون أصعب، لأن القرار اللي هياخدوه مش هيأثر على علاقتهم بس، لكن على حياتهم كلها. الموضوع بقى معقد أكتر من أي وقت فات. كرام والانتقام، خطة مجنونة هتدمر كل حاجة. الأحداث داخلة على كارثة، وكرام مش ناوي يعدي اللي حصل بسهولة. لكن السؤال، هينتقم إزاي؟ الاحتمال الأول، شيشيك مش هتفوت فرصة إهانة سيران لكرام، وهتستخدم وجودها في القصر وقت الحادث علشان تتهمها بالتخلص من إيشان. عارفين إن شيشيك مش بتهزر، ولو قررت تلعب بورقة سيران ممكن تخليها المشتبه الرئيسي في القضية. الاحتمال الثاني، كرام يخطف سيران، وده الاحتمال اللي قلته دايماً في فيديوهاتي. كرام مش هيسيبها بسهولة. بعد اللي حصل له وبعد ما فقد أي فرصة إنه يكون أب، مفيش حاجة ممكن توقفه عن الانتقام. وهنا بتبدأ خطته الأخطر، خطف سيران. هيحبسها في مكان بعيد عن الجميع، وهنا تبدأ المواجهة اللي هتغير كل حاجة. المواجهة الحاسمة، سر فريد وسونا ينكشف. كرام مش هيضيع الفرصة، وهيلعب بأقوى ورقة عنده. هتكون اللحظة اللي يقول لسيران الحقيقة الصادمة. هيقول لها بوضوح، فريد خانك مع سونا، والسر اللي انتي متعرفيهوش دمر حياتك وانتي مش واخدة بالك. المشهد ده هيكون نقطة الانهيار لكل حاجة. سيران هتصدق ولا هترفض؟ تصدق؟ هل حبها لفريد هيخليها تنكر الحقيقة؟ هل ده هيكون السبب اللي هيخلي سيران تهرب وتسيب فريد للأبد؟ ولا هتقعد وتواجهه بالحقيقة بنفسها؟ اكتبوا لي رأيكم. هل تتوقعوا كرم هيؤذي سيران ولا فريد هيلحقها في الوقت المناسب؟ ومتنسوش تدعموني بلايك والاشتراك وتفعيل الجرس علشان تعرفوا كل جديد. أشوفكم التحليل القادم. سلام.